والسلام عليكم الخوت، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام. اليوم كاينين في صويره، واحد البلاصه في النواحي تاع صويره، بلاصه زوينه بزاف. اليوم جالسين ما بينا ما علينا، تضرت لينا في واحد سخون هنا، ماشي صويره، النواحي تاعها لقينا هنا سخونيه بزاف، شي 42 درجه، والبحر قريب لينا واحد البحر سميتو بحر طفطنا. غادي نمشيو ليه وغادي نشوفوه كاملين كي داير، ونمشيو نتبردوا شويه. ما هنا راه سخونيه. المهم الخوت تبعوا معايا البلوك حتى الاخر، غادي تشوفوا واحد النهار اللي غادي يدوز زوين بزاف. هنا يلا وصلنا دابا الخوت، هو سي مهمال ياك سي مهمال. خويا وصلنا للكوطه ديال طاسنا ياك الكوش تا اول مره كنجيو ليها هكا، ولكن كيبان المنظر من الفوق، كيبان المنظر هو هذاك زوين. قول لهم كي داير الجو هنا سي مهمال. الجو بارد هنا ما بيش، وزوينين ما تما فين كنا، والحراره والموت والله ما تفيقونا. هنا لقينا فيه الضبابه وليه الحراره، سبحان الله العظيم، سبحان مبدل الاحوال. ايوا كيف ما قلنا لكم الخوت، حنا دابا جينا لهاد البحر اللي زوين بزاف. والله كنصح به اي واحد باغي يجي للبحر، هو وعائلته ولا هو وصحابو بغاو هذا البحر راه نقي. من هذاك ديال تايلاند، داك الشيء هذوك اللي تيصوروا لينا تيقول لك شوف الماء سبحان الله الهنود كياكلوا الفيران، راه ما كياكلوا والو. هذا داكشي ناتيغي، داكشي طبيعي. شوفوا غادي يصوروا لكم باقي وغادي تشوفوا داك مزيان. الشيء ديال تايلاند لا اختار مشينا لاختار مدينه واختار، ما كاين لا اختار مدينه لا وباش والو. زوين هنا ما غاديش يجي ليه اي واحد الا اللي عنده الترونسبور ديالو، غادي يجي وغادي هو اللي غادي يوصل هنا. ما تيجيش ليه الخيش بعدا ما تلقاش هنا ولا لا. هنا ما غاديش نقولوا لك لا خاصك باسبور باش تجي تشوف فا- الماء ونصور لك الماء نقول لك نقي. راه بحر واحد اللي كاين، راه بحال ديال تايلاند بحال ديال هنا. حنا الخوت حنا يلاه دابا غادي نلعبوا الماتش تاعنا ولا لا سي لوزاي. يا بطاط كاونسب. يا سي محمد وري لهم البحر كاين ديال البحر ديال هنا باش كيبداز. كيمتاز بهادو الا طاحوا لك في عينك مشيتي فيها. هذا البحر ديال طاسنا معروف بهاد السميته، هذا الربيعه الا مشات طاحت لك في العينين صافي راه ما تليش غتشوف شي باش السي محمد درت واحد كيفاش واحد التجربه دابا في هذه اللعيبه هذه. والله الا قراص من خرصاتك والله برجليك. الا قصادي في رجلي، وباقي الحر ديالها دابا باقي راه وصل قلبي. واخا هكاك طفنا راه زوينه. الله يحفظك اودي. هو واحد الدري الله عطات فيه ديك اللي قلت لكم. كيفاش خصيتي مليح عطات فيه؟ كيفاش خصيتي؟ حاره هي بلا ما تخلعهم ولا بلاش؟ شي شويه. يلا خرجنا الخوت، يلا يلاه درت واحد خرجنا. اللعبه. هو اللي خرج، انا باقي ما خرجتش الخبر. عرفتي هذيك اللي قال لكم داك الدري عطات فيه، انا ما قصدتش الحمد لله، ولكن هو قصد. وريني البلاصه. شوف والله حمراء. ايه يا خويا بالسلامه. هي البلاصه. اخوتي نصحكم نصيحه لله، ما تبقاوش تجيو لا بلاش، ماشي لا طفنا الخوت.
اللي شاف شحال هادو في البحر بلا ما يدخلهم. والله هنايا عندي الزهر ما قالتونيش، حيت داك الفندق ما كاينينش فيه، كان غير على فرا. الاول جينا فرحانين ولكن الساعه ماشي مشكل. خذ يلاه تلاقينا واحد الدري صغير والله الا واش يبكي بالله، قال واحد يضحك فيه هو كيبكي لي راه بحال خافيه. واش النصيحه اللي تقول لهم هما ما شنو هي؟ حتى واحد ما يجي الشاطئ طافنا، كيساعي اللي شاف ديك البلاكه اللي كتبتو فيها الشاطئ طافنا يدور على اللي يصد. دير بحال الا ما شتيهاش اخويا والله العظيم بالله. والله الا لا فهم. النصيحه لله انت غادي ترجع محمد انت. ما عمري غنمشي مثلا صافي صافي سجل الفرقه. فينا طلعت الكتبه صافي طلع هذيك الملابس. اليوم كاينين في البارتي الثانيه تاع الفلوق اللي داز مع السي محمد. السلام عليكم، حله جديده بشوط جديد عاوتاني. يذكرني سوكي لو درنا الخاتم على حساب هذيك ديك الهدى اللي كتعرض، ولكن اليوم ما لقيناهاش. ما لقيناهاش. سبحان الله العظيم. مستعدين ليها وكلشي ولكن ما لقيناهاش. دابا كنعاود نطرح عليكم واحد سميتو جيو نطفنا راه زوينه ونقيه، راه ما بقاش فيها داك الشيء. ايوا مزيان سيدي. المهم الخوت تفهم على الفلوق حتى الاخر، واحد طلع غادي يدوز مدردق اكثر من ذاك النهار اللي داز. دينا بلاصه سي محمد. اختار البلاصه، اختار البلاصه. نمشيو نشوفو هاد اختار البلاصه. جوج شتي وريد هذا كاوي. سي محمد. عليكم السلام عليكم، عاوتاني مرحبا بكم. ما تصورش ليا. لا بغيت نقول لهم يفطروا بيض. كنرحبوا بكم عاوتاني. دابا حنا شادين الطريقه ديال الأناغة. يلاه بينا نمشيو نروحو. حنا يلاه دابا شفنا طفنا سالينا مع لا بلاص ديال طفنا. هذاك الشيء باز النهار زوين، لعبنا شويه ديال الكره وعملنا. المهم محمد فيديو جديد ان شاء الله. حتى الفيديو جديد وما تنساوش الخوت ابوني والاشتراك وما كاين غير نشر غير النشاط. تنمير تنونا يوزنونا كنت شكربه راه باهي. يلا الله يحفظكم ليا. يلا تسمدعوا ليا مع الطريقه هي. واش نسيت انت اللي